مرحبا اخواتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم تمام. اليوم في عندنا حلقة I got broads in Atlanta. اخواتي اليوم كمان بدي احكي بموضوع ديسباسيتو. بعرف انه يمكن شوي صلعتكم في الموضوع، انه البير تخنت شوي، تخنت يعني انه خلص اعطينا شيء، بس لا اخواتي اليوم راح تكون الحلقة يعني نص على نص بين قصة ديسباسيتو وبين قصة عائلة اهل فراس. فراس لا بس دائما انتم بتعرفوا شو ما كانت الحلقة راح تكون اكيد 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 حلوة ومتعوب عليها. وثانيا عن شو بدنا ننزل مثلا؟ عن تينكي وينكي وهو يرقص على ركبني المرجيح، اي مو صح. انت حبيبي كده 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 وبحبك، مهما يحصل كده كده هفضل جنبك. انت حبيبي كده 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 وبحبك، مهما يحصل كده كده هفضل جنبك. ركبني المرجيحة حلوة أوي ومريحة. خلينا نحكي ليش الديسباسيتو هي اللي ضاربة، ليش الديسباسيتو هي الشغالة. حمودة حبيبي، اذا انت حضران الفيديو كليب تبع الديسباسيتو فانت بتعرف ليش ضرب الديسباسيتو. لا تعمل لي فيه على اساس انت يعني الشاب اللي ما بيعرف. Okay. هلا بدك تقعد تقول لي ابوك جنبك وما خرج تحكي هيك حكي وما بعرف شو، ما يعني ما احكي انا ابوك جنبك. ما عمو يا عمو، الله ابنك بيحضر الديسباسيتو ايه، وبيحكي مع حبيبته على التليفون وبيقعد بيسمعها الديسباسيتو يوميا، بيقعد مع بيحكي مع حبيبته كل يوم على الديسباسيتو، بيقعد بيقول لها حبيبتي تعي اشوفك ونرقص ديسباسيتو. اللي بيعرف الفيديو كليب بيعرف شو هي رقصة ديسباسيتو، اقسم بالله غير والله فيلم على الشاشة الزرقاء. اللي بيعرف الشاشة الزرقاء هذا شاب راح يفوت جنة مباشرة. والله تقعد ترقص على الديسباسيتو يا ملعون. والله يا عمو بيجي بيقول لها بدنا نرقص رقصة الديسباسيتو على ام فراس، على اساس قال يعني فراس كان ناقصه، فراس هو اللي عم يزبط له كل البنات، وبيجي بيقول له حموده لا تاكل هم، انا بزبط لك كل انواع المزز، شو بدك نوع المزة انا اللي بجيب لك اياها، تزبط له مزز. حتى يا عمو في مزه قتل عليها هو فراس، عم راحوا قسموها نصين، اقسم بالله من كثر ما تخانقوا عليها، واحد يشد من هالطرف وواحد يشد من الطرف، ايش هو مزه هي؟ المزة بدها تنخلع نصين، مزه هي. هي مزه ضلع قاصر يا اخي. وينك يا ام فراس تيجي تشوفي فراس شو عم ببعت مزز لاصحابه ويقعدوا على ام فراس من اجل المزز. طبعا اهم شيء المزز، واخر شيء بيسحبها وبيقعدوا على ام فراس. بس والله حتى انت يا ام فراس مانك ظابطة، حتى ام فراس بتقعد مع ابو فراس على ام فراس لما يكون فراس برات البيت، اقسم بالله حتى بيلعبوا تحدي، تحدي راس براس. والساعة احلى موضة لما بيجوا بيقولوا لك شو قال ليش السوريين منتشرين في كل البلدان. يا اخي تعال احسبها، اذا كل ام فراس وابو فراس سافروا برات سوريا وقعدوا على ام فراس وخلفوا فراس، احسب لي في جدول ضرب كم فراس راح يصير في معنا سنويا. ما بدي منك شيء، ها فكر فيها. اثنين طلعوا برا البلد قعدوا على ام فراس خلفوا فراس. كم واحد صار طلع برا؟ كم عائلة صارت طلع برا سوريا؟ حتى معك القانون الاوروبي هو اللي بيساعدك على تخليف كثيرين من فراس، والله العظيم. وهلا بيجوا بيقولوا لي طيب هي اذا نحن سمعنا الغنية MP3 هيك بيصير، يعني بس كصوت، يعني شو معنى اذا حضرت الفيديو؟ ولك يا حبيبي بيصير انت ترتكب الجريمة بدون اداه الجريمة؟ مستحيل. فانت من الفيديو كليب تتثقف كيف ترتكب جريمة فراس التي أتى بها على محمل مجلس أم فراس وأبو فراس على أم فراس. شلوني معك؟ يعني مثلا بصير أنت تحط ورقة وقلم وتقعد تدرس رياضيات بدون جدول ضرب؟ كنا حافظان جدول ضرب؟ لا كنا حافظان جدول ضرب مثل ما الله خلقك، فلذلك يلزمك أداة الجريمة. شلوني معك؟ ففراس يحتاج أم فراس وأبو فراس لكي يأتي فراس، عرفت علي كيف؟ ففراس هو ناتج ضرب وقسمتي ام فراس بأبو فراس على ام فراس من، فالناتج المعاكس للاتجاه المعاكس في الخط الأحمر بالخط العريض فراس. ما شلون انا شو عم بحكي؟ الفيديو عن ديسباسيتو يا اخي، شل الكاميرا يا اخي. الشعب بيعشق الديسباسيتو على ام فراس، انا شو ذنبي؟ انا حكيت لكم سبب عشق الشعب للديسباسيتو، شو سببها؟ هي سببها. حتى اذا بدك تعمل غنية انت بيوم من الايام وحابب تنشهر، اعمل غنية عن شلون بيجي فراس وتنشهر، والله غير تاني يوم يضرب الفيديو تبعك على الترند 4 مليون مشاهدة، انا ما بعرف شيء. فخلص اذا انتم هلا حاليا قبل ما تنتهي الحلقة عرفتوا شو سبب مجيء فراس و شو انا شو فخلص بما انكم هلا عرفتوا انتم سبب شهرة الغنية، فبحب اهدي تحياتي لكل المتابعين والمتابعات الاحياء منكم والاموات، واقول لكم كمان انه تشيروا الحلقة لفراس وتقولوا له لفراس مبارك ما اجاك من قرون منقلة، قصتك انتشرت على اليوتيوب على ال social media وعلى ايد اخوكم البير. كفو ولا ماني كفو؟ ودخيل ربكم كلياتكم، عم شوف تعليقاتكم كلياتكم، عن جد انا بحبكم كثير. شكرا لدعمكم الاخير على اخر فيديو، كثير بحبكم. وبس اخوتي، هيك كانت نحتل اليوم. لا تنسونا بال like، بال share، بال comment، بال subscribe وغيره وغيراته. اذا حابين تضيفوني على السناب شات، هذا السناب شات تبعي، الحساب جديد وعم بستقبل عليه كل الرسائل. واذا انت مانك منضم لعائلة الجيش الملكي، لا تنسى تضغط زر ال subscribe وتفعل الجرس من شان يوصلك كل جديد. بحبكم كثير، كان معكم اخوكم البير، دخيل ربكم جميعا وسلام جميعا.